بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلت سهلا فاجعل الحزن سهلا إن شئت سهلا. هذا النهار غادي نهضروا على لو سيكل دو ديفلوبمون ديال موس. دونك لي موس قلنا سو سون دي بريوفيت. لي بريوفيت بعدا سو سون دي كورموفيت، هما ماشي دي طالوفيت، هما كنكلاسيوهمش في لي طالوفيت، كنكلاسيوهم في لي كورموفيت. هما نباتات كتبغي الماء ولكن ماشي كتنبت في وسط الماء، يعني كلها النبته كتكون في الماء، هي غير نباتات كتبغي الماء. دونك les mousses vivent dans des milieux humides, donc où ils forment une couverture verte constituée de nombreuses plantes chlorophylliennes avec des filaments au bout desquels sont portés des sporonges en capsules couvertes par des coiffes. C'est le sporophyte. Donc, le gamétophyte, ce sont des plantes. Ce sont des plantes qui ont la chlorophylle. علاش لان عندهم هاد لا كولور خضراء. كاع قلنا لي بلانت اللي عندهم لا كلوروفيل ce sont des plantes chlorophylliennes، كنقولوا des plantes chlorophylliennes اللي فيهم كتوقع لا فوتوسينثيز. دونك هادو ce sont des plantes chlorophylliennes. هاد لي دو هنايا، هاد لي دو انديفيدي ولا هاد لي دو بيي، هادو هما لي غاميتوفيت. هادو هما لي غاميتوفيت. عندنا غاميتوفيت مان، عندنا غاميتوفيت فيميل اللي فيه لوسفير هو لاركيغون. لو غاميتوفيت مال كيكون فيه لاركيغون، هاد لاركيغون على الانتيريور ديكال كتكون لوسفير اللي هو لو غاميت فيميل. علاش كنقولوا غاميتوفيت؟ حيت كيعطينا لي غاميت. هذا لو غاميت مال فيه لي زونتيريدي. هاد لي زونتيريدي فيهم كتوقع لا سبرماتوجينيز ولا لا غاميتوجينيز مال، كتعطينا دي سبرماتوزويد. دونك هاد لي سبرماتوزويد كيتليبيراو في الماء، في الميليو اكواتيك. علاش؟ لان قلنا هاد لي بريوفيت، هاد لي موس سو سون دي بلانت اللي كيبغيو ليميديتي، كيكونوا سيرتو في لي توربيير، في البلايص اللي كيكون فيهم الماء مع المرجه، بحال اللي كنقولوا الماء ممرج. هما هاديك هي الوسط الملائم ديالهم، وعندهم اون غروند كاباسيتي دو ريزيستانس غراس ا سو سبور. هما بعدا ظهروا في الكربونيفير، في الزمن الجيولوجي الكربونيفير اللي هو التفحمي، كينتمي للحقب الاول الباليوزويك. هاد النباتات قديمه جدا ريديمونتير، هما دي كورموفيت ريديمونتير. دونك هنايا عندنا هذا لو غاميتوفيت فيميل ولا غاميتوفيت مال. هادو عندهم هذا عنده لاركيغون وهذا عنده لي زونتيريدي. هذا كيعطينا دي غاميت مال غاميت فيميل. فيكونداسيون، لورسكيل يا فيكونداسيون كتكون عندنا واحد لا فورماسيون دو زيغوت. هذيك لي زيغوت لورسكيل سو ديفلوب كتعطينا ان سبوروفيت. ديفلوبمون تاع لو زيغوت ديبلويد كتعطينا ان سبوروفيت. هاد لو سبوروفيت كيكون فيه دي سبورونج ولا سبوروغون. à l'intérieur ديال هاد لي سبوروغون ولا لي سبورونج كتوقع لنا لا ريديكسيون كروماتيك، حيت عندنا لي سبوروغون عند لي بريوفيت. الوغ عند لي طالوفيت كنقولوا سبوروسيست ولا غاميتوسيست. هادو كتكون فيهم غاميطونج. لو غاميطونج هو لاركيغون. الوغ عند لي طالوفيت كنقولوا غاميتوسيست، وهنايا كنقولوا سبوروسيست. ولكن بالنسبه للبريوفيت لا، كنقولوا سبورونج، وهنايا غاميطونج ولا اركيغون اللي هو لاركيغون. هنا عندنا لو سبورونج على الانتيريور ديكال سو برودوي لا ريديكسيون كروماتيك. من هنا غادي نباسيو من لا ديبلويدي لا بلويدي. قلنا غير نهضروا شي على هذا السبوروفيت. لو سبوروفيت il se développe en parasite sur le gamétophyte. Le gamétophyte هو اللي كيبورتي لنا لو سبوروفيت. هذا ما كيعيش انديبوندامون. هذا وهنا لو سبوروفيت il est deuxième chromosome، هو deuxième chromosome. غير هذا لو سبوروفيت ماشي كلوروفيليان. هذا ce n'est pas un individu chlorophylien بحال الغاميتوفيت. ها انتم كتشوفوا الغاميتوفيت خضر، هذا كلوروفيل، فيه لا كلوروفيل، حيت لا كلوروفيل هو واحد البيغمون اسيميلاتور عنده لو سبيكتر دابسوربسيون ديالو هو في لو بلو وفي لو روج. هو ما كيابسوربيش لو فير، هذاك الشيء كيعكس ديك لا كولور فيرت. دونك هنا كيكون عندنا لو سبوروفيت. هاد لو سبوروفيت قلنا كيكونوا فيه دي سبورونج suite à une réduction chromatique. هي une méiose كتعطينا دي سبور. هاد لي سبور ميوتيك اللي كينتجو ici de méiose، les spores ici de méiose كيكونوا un chromosome. Donc chaque spore, lorsque les conditions sont favorables, il germe et il donne un nouveau gamétophyte. Donc le gamétophyte كيجينا من les spores ou le sporophyte كيجينا من l'œuf
zygote. Donc le sporophyte il est ici du zygote ou le gamétophyte il est ici du spore. Donc on a les spores qui attendent un nouveau gamétophyte, soit femelle, soit mâle. Donc on a واحد qui attend un mâle, واحد qui attend un femelle. هنا عندي un schéma récapitulatif تاع une mousse. هذه جبتها من المهم جبتها من بيسي. دونك عندي واحد الموس اللي هو لو غاميتوفيت. عندنا غاميتوفيت فيميل اللي هو لاركيغون، عندي ان كروموزوم. عندنا لو غاميتوفيت مال كيكونوا فيه لي زونتيريدي، لو غاميتوفيت فيميل كيكونوا فيه لاركيغون، والغاميتوفيت مال كيكونوا فيه لي زونتيريدي. هاد لاركيغون كتكون فيه ان اوسفير، هاد لوسفير هو لو غاميت فيميل، هذا هو لو غاميت فيميل. وهاد لي زونتيريدي كيعطيونا كيليبيريونا دي سبرماتوزويد في لو ميليو اكواتيك. علاش؟ لان قلنا هادي كتبغي ليميديتي وكتكون سيرتو في لي توربيير، في الغابات اللي كيكونوا فيها لو طو دو بريسيبيتاسيون إلفي و ليميديتي، كتبغي ليميديتي تاع لي زون طومبيري هي كتبغي. دونك اوسفير مع لي سبرماتوزويد هنا كتعطينا اون فيكونداسيون. دونك دوزيام كروموزوم. Donc là on a passé de l'haploïdie à la diploïdie. Donc هنا عندي le zygote. هنا عندي la phase diploïde, zygote, sporogone كيكون à l'intérieur du sporophyte. قلنا هذا السبوروفيت كيكون دوزيام كروموزوم. À l'intérieur du sporogone se produit la réduction chromatique باش كتعطينا دي سبور ان كروموزوم. وهاد لي سبور ان كروموزوم par des suite à des mitoses كيعطيونا une mousse. هذا هو لو سيكل. ها عندي هنا لو سيكل دو ديفلوبمون ديال الموس. قلنا هذا سي ان سيكل ديجينيتيك. علاش؟ لان عندنا دو جينيراسيون اللي هما لو غاميتوفيت اي لو سبوروفيت. ها عندنا دو جينيراسيون هذا سبوروفيت اي لي غاميتوفيت. غير هذا سي ان سيكل هيتيرومورف. علاش؟ لان لا مورفولوجي دي سبوروفيت n'est pas la même que le gamétophyte. عندهم المظهر الخارجي مختلف. انا ملي كنشوف à l'œil nu on peut différencier un gamétophyte, un sporophyte d'un gamétophyte. على داكشي كنقولوا هيتيرومورف، ماشي بحال إلفا لاكتيكا. إلفا لاكتيكا كانت عندنا ايزومورف. الا تعقلوا كانت عندنا ايزومورف، عندنا سبوروفيت بحال لو غاميتوفيت، عندهم الميم مورفولوجي، يعني المظهر الخارجي لو ميم. انا فاش كنشوفهم ما كنقدرش نميز بيناتهم بين سبوروفيت والغاميتوفيت في إلفا لاكتيكا. الوغ كو chez les bryophytes le gamétophyte il est très différent. يعني المظهر الخارجي لا مورفولوجيكمون كنقدروا نشوفوهم، يعني نفرقوا بيناتهم. دونك هذا هو لو سيكل ديال إينموس. هنا عندنا بالنسبه لابلوفاز ولا ديبلوفاز، هنا لو غاميتوفيت الي ابلويد. هاهي هاد لي تري اللي درتهم بلو فير هما هادو ابلويد ان كلهم ان كروموزوم. وهذا اللي تراسيتو بلو روج هو la phase diploïde اللي هو السبوروفيت دوزيام كروموزوم. دونك هذه لابلويدي وهذه لا ديبلويدي. وشكرا، الله يعاونكم.